الا كان انت صح راك ناوي دير لي ديمارش لعمرك ولا حاب تريسي في حياتك، تبع هذا الفيديو ان شاء الله. ان شاء الله سي لاكي الا غيوسيت دو فو ديمارش. جميع واحد تبع النصائح تاعي ولا تبع هاد لي كريتير، الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي تحصلوا الكل على القبول وتحصلوا ثاني على الفيزا تاعهم. دوكا راح يجيني سؤال يقول لي واحد عندي دوسي مش مليح ونقاط كارثيه، والاخر يجي يقول عندي تيسياف مش مليح ما جبش بيان في تيسياف كيف راح ندير، وواحد اخر يقول واش هي الجامعه اللي راح تناسبني، واش هي الجامعه اللي راح تختار في هذا الدومين وهذه وهذه. دونك بور فو ريبوندر ا تو سي كيسيون لا، تبع برك معايا هذا الفيديو حتى الاخير، راح تستفاد ان شاء الله بمعلومات جد قيمه، وان شاء الله باذن الله مع الاخر راح تخرج بنتيجه جد جيده. ونطلب منكم حاجه برك خوتي، دعونا دعوه خير هذا مكان، وربي يفتحها عليا وعليكم ان شاء الله. في هذا الفيديو خوتي راح نحكيو ان شاء الله على لا سيليكسيون دي زونيفرسيتي اي كومون بوفوار شوازير لي بون زونيفرسيتي، او بالاحرى كيف نختار الجامعات المناسبه لنا. جميع واحد طالب حاب يدير لي ديمارش يتبع برك هذا لي كونساي، يتبع برك هذا المعايير، il va réussir ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزف لكم بعد تلقي العديد من الرسائل فيما يخص هذا الموضوع الذي يتعلق بكيفية اختيار الجامعة المناسبة لي. ما هي الجامعات اللي عندي فيهم حظوظ أوفر كي نتحصل على القبول للجامعة؟ قلت لكم خوتي في الفيديوهات السابقة أن هناك مجموعة من المراجع أو المستندات يستند عليها الطالب لاختيار الجامعات المناسبة له. باه نقول لكم خوتي كاع جميع واحد يقرأ في الجامعة عنده كل الحظوظ باه يتحصل على القبول الجامعي في فرنسا. جميع لي فورماسيون اللي كاينين في الجزائر كاينين كل في فرنسا، بيتيتر كاينين كالك فورماسيون اون فرونس ماهمش موجودين في الجزائر. دونك باه نحلكم الغموض، باه نحلكم لو ستريس اللي راكم بيتيتر راكم ستريسيين، باه يقول لي واحد اسكو يقبلوا هذه ولا يقبلوا هذه، يقبلوا كاع لي فورماسيون، يقبلوا كاع لي سبيسياليتي، يقبلوا كاع لي دومين. كما تعرفوا خوتي مراحل التي يمر بها الطالب لتسجل في الجامعات الفرنسيه قلتها كم من مره وساعيدها ملخص صغير فقط. قلت لكم أنه يجب عليه اجتياز امتحان اللغة الفرنسية الذي هو التيسياف. ثانيا يجب عليه فتح الكونت باستيل. بعد فتح الكونت باستيل وإضافة كل البيانات الخاصة بكم سواء الدراسية أو الشخصية أو الحالة المدنية، تأتي مرحلة اللي هي مهمة جدا من مراحل الدراسة في فرنسا أو لي بروسيدور دو كومبيس فرانس اللي هي لا سيليكسيون دي زونيفرسيتي. كما تعرفوا خوتي لازم على الطالب يختار الجامعات المناسبة له. دوك هذيك راح تقول لي هذا واش راني نحوس، هذا واش راني حاب. وي سي فغي جو تو كومبرون، مي لازم تعرفوا خوتي انه لاختيار الجامعات ليست معادله رياضيه او اون فا دير سي دو سيونس اكزاكت. فو با دير باغ اكزومبل يقول لك واحد دير هذه الجامعه راح تقبلك معناته اوفيسيال راح تقبلك، ولا يقول لك واحد اخر ولا واحد اخرى تقول لك دير هذه الجامعه ولا هذه لا سيليكسيون دي زونيفرسيتي اوفيسيال شو فا افوار اون اكسبتاسيون. نو خوتي ما يكلخلكمش، ليس من هذا القبيل. ولكن في المقابل واش كاين؟ عندك دي كريتير ولا مراجع او معالم يستند عليهم الطالب يتمكن بذلك للحصول على القبول الجامعي، سواء اذا كان عنده ان كورسوس مش مليح ولا اذا كان عنده التي سي اف تاعو ناقص. دونك خوتي راح ندير لكم مراجع تاخذوهم بعين الاعتبار اللي بهم ان شاء الله راح تتحصلوا على قبول الجامعه ان شاء الله. الحاجه الاولى اللي لازم يديرها الطالب ولا ياخذ بعين الاعتبار لا فورماسيون. واش معناته لو تيرم دو لا فورماسيون؟ كي نقول لك لا فورماسيون واش يجي في بالك؟ دوك نفهمك تري بيان، تبع برك معايا راح تفهم ان شاء الله. لا فورماسيون لا كان انت باغ اكزومبل راك تقرا اونجلي، نقولوا مثال راك تقرا اللغه الانجليزيه وسمعت ولا قالوا لك انهم يقبلوا بزاف لانفورماتيك، فو با دير انت راك تقرا اونجلي راح تشوفا دوموندي اون فورماسيون انفورماتيك، هنا رسميا وحتميا ستتحصل على الرفض، ما راحش تتحصل على القبول ابدا. ديها من عندي. في مجمل القول واش معناته؟ لا كان انت باغ اكزومبل راك تقرا اونجلي دير لا فورماسيون اون اونجلي، لا كان انت باغ اكزومبل راك تقرا سوسيولوجي دير اون فورماسيون اون سوسيولوجي. قادر دير اون فورماسيون اللي تشبه لا فورماسيون تاعك بصح لا تخرج عن المجال، سينو راح تتحصل على الرفض اللي هو بروفيل اناديكوا. معناته البروفيل تاعك ولا الملف تاعك لا يتطابق مع لا فورماسيون اللي دومونديتها ولا اللي راك حاب تقراها. راح يقولوا لك بانك قريت اونجلي وجاي تقرا انفورماتيك، سي امبوسيبل، لانك درت انفورماتيك على اساس انها يقبلوهم بزاف. دونك خوتي لا بروميير دي شوز كيما قلت لكم سي لا فورماسيون، il faut bien choisir les formations. كي تدخل لونيفرسيتي تاعك كون vous allez taper par exemple sur
n'importe quelle formation au niveau de compte pastel pour sélectionner les universités, il faut bien lire, il faut bien choisir les formations à qui vous allez candidater. Donc كل واحد يشوف الدومين تاعو يدخل par exemple يتابي par exemple on va dire électronique. Il va taper sur le compte pastel électronique وين راح يسيليكسيوني les universités. من بعد يشوف لا فورماسيون هذيك اسكو راح تخرجوا لو ميم دومين ولا لا. يشوف par exemple في الماستر 1 واش راح يقرا والماستر 2 واش راح يقرا. من بعد على هذا الاساس يشوف لكان لا فورماسيون اللي راح يديرها هنا باغ اكزومبل في البلاد اسكو كيف افيك لا فورماسيون اللي راح يدومونديها. على هذا الاساس يقدر يسيليكسيوني لونيفرسيتي. باغ كونطخ كان يقول لك واحد باغ اكزومبل دير برك هذه اليونيفرسيتي ودير هذه اليونيفرسيتي، وي سي فري اليونيفرسيتي كبيره يا خوتي. ابخي تو دون لونيفرسيتي كاين بزاف من لي ديبارتمون، دونك انت لازم تختار لا بون فورماسيون. شوف لا فورماسيون اللي راح تخرج عليك وشوف لا فورماسيون اللي المناسبه مع البروفيل تاعك. هذا هو البروميير كونساي اللي راح ندير لكم خوتي، انه سي دو بيان شوازير لا بون فورماسيون. كان انت باغ اكزومبل راك تقرا اونجلي دير اونجلي، كان راك تقرا انفورماتيك دير انفورماتيك. شوف الباركور تاعك اسكو سي لو ميم باركور افيك لونيفرسيتي، شوف الثاني لي موديول، شوف بزاف صوالح على لونيفرسيتي، اقرا معلومات كامله على لونيفرسيتي باسكو elles vont être mentionnées sur le compte pastel. دوكو راح تكون عندك معرفه ولا معلومه كامله بما يخص الجامعه، وبالتالي ستتمكن من اخذ القرار بتلك لا فورماسيون او لا. دونك هذا كما قلت لكم خوتي، الحاله الاولى هي il faut bien choisir la formation ou bien la bonne formation. Donc رانا كملنا مع le premier critère c'est la formation. الحاجه الثانيه خوتي هو الدوسي تاعك. واش معناته كي نقول لك الدوسي تاعك؟ تو سامبلومون سي لي نوت ديالك، اسكو عندك دي تري بون نوت او بيان اسكو عندك ان باركور مليح. خاصه خوتي لي نوت او بيان لي موديول فوندامونتو، هنا يركزوا عليهم خوتي. جاوني بزاف من الاسئله من هذا القبيل يقولوا لي اسكو يشوفوا لي سيمستر ولا ما يشوفوش. بو فو دي خوتي لي نوت فوندامونتو يشوفوهم بزاف باسكو هما اساس تلك لا فورماسيون اللي راك ديرها. باغ اكزومبل نقولوا نوليو باغ اكزومبل لو سامبل اكزومبل لانفورماتيك، اون فوا دير باغ اكزومبل ميكرو بروسيسور لان دي موديول فوندامونتو في لانفورماتيك. لكن انت باغ اكزومبل راك جبت 4 فيه ولا 3 ولا 5، الوغ كو هو الكوفيسيون تاعو 7، هذا مثال بسيط فقط خوتي. كيف راح يقبلوك في الانفورماتيك ولا الدومين تاع البروسيسينغ ولا الدومين تاع البروغراماسيون الوغ كنت راك فابل في الموديول هذاك. دونك باش نقول لكم خوتي شوفوا لي موديول تاعكم، لكن راكم جبتوا دي نوت ملاح ولا لكن عندكم دوسي صحيح، معناته عندكم با مال دو فورماسيون، فوزات اكتيف فوزات فيف، معناته راك درت لا فورماسيون في الدومين هذا ودرت ان ستاج هنا ودرت هنا ودرت هنا، دونك راك كونت دوسي صحيح. هنا تقدر تبوستيلي دون نيمبورت كال يونيفرسيتي وراسك مرفوع سون اوكان بروبليم. اما الا كان عندك نقاط شويه برك 9 8 11 10 راكم تعرفوا الحاله كي دايره، دونك هنا لازم تشوف لي زونيفرسيتي اللي بعاد على لا فيل. واش معناته؟ شوف لي زونيفرسيتي على الحدود ولا شوف لي زونيفرسيتي اللي بعاد على لي غروند فيل. دونك ما تضيعش الفرصه تاعك في هذيك لونيفرسيتي، ولا راح تختارها على اساس راك اخترتها باه تقول باغ اكزومبل تحشيها لهم بسيكولوجيكمون. انت واش راح تخمم؟ تقول باغ اكزومبل باه ما يقوليش ولا باه ما يقولوش باللي راه اختار برك هذوك تاع لي زونيفرسيتي اللي على الحدود ولا جو سي با. سي طون شوا خويا يا اخي الكريم، سي طون شوا، واحد ما يسلك. سي طون شوا يا اخي الكريم، واحد ما يسلك، واحد ما يقول لك على اخترت هذه اليونيفرسيتي ولا اخترت هذه اليونيفرسيتي، ولا يجي واحد يقول لك باغ اكزومبل اختار 3 على الحدود ولا 2 في الوسط ولا الاخرين في النور ولا واحده اخرى في الجنوب. ما تخممش كيما هكا يا اخي الكريم، شوف لي زونيفرسيتي اللي يساعدوك، شوف لي زونيفرسيتي اللي راح يخرجوا عليك. دونك شوف لي زونيفرسيتي اللي بعاد على لي غروند فيل، ما تختارش لي زونيفرسيتي كي سون او سونتر ولا تاع اللي راهم متواجدين في لي غروند فيل، باسكو هنا راح يختاروا برك لي كراك، راح يختاروا برك لي دوسي صحاح. دونك انت الا كان عندك ان دوسي مش مليح، كل واحد يعرف الدوسي تاعو، كل واحد يعرف روحه. Après tout, Anna, je ne connais pas votre dossier, je ne sais pas qu'est-ce que vous dotez comme des notes ou bien comme des formations. Donc, qu'est-ce que vous allez faire, c'est que chacun analyse son dossier lui-même. واش راح دير؟ كونك صريح بينك وبين روحك، ما تخافش، كونك صريح بينك وبين روحك. شوف باغ اكزومبل كان عندك باغ اكزومبل 13 14 ولا 15، هنا tu pourras postuler vers les grandes universités. اما الا كان عندك باغ اكزومبل 11 10 13 ولا 12 ولا جو سي با، هنا ان كورسوس ان بو فيبل ولا موين، اون فا دير موين 10 11 وكاع. هنا اختار لي زونيفرسيتي اللي بعاد على لي غروند فيل، هنا tu vas avoir plus de chances d'être accepté وراح تنمي الحظوظ تاعك pour avoir une acceptation. وشحال من واحد دار كيما هاك وتحصل على القبول الجامعي تاعو وراه في فرنسا دوكاتي. ونعاود نحكي لكم على موضوع مهم جدا وحكيت لكم ديجا في هذا الفيديو عليه، اللي هو لي زونيفرسيتي سيليكتيف اي لي زونيفرسيتي نون سيليكتيف.
ما تاخذوش بعين الاعتبار هذه الكلمه لي زونيفرسيتي سيليكتيف لي زونيفرسيتي نون سيليكتيف باسكو ان اكزيست بلو سو تيرم. هذا لو تيرم سي خرطي في خرطي كما يقولوا، باسكو هذيك لونيفرسيتي اللي راح تختارها هذا العام على بالش اسكو دات العام اللي فات ولا ما داتش. لكن فو با دير كو لكن العام اللي فات دات بزاف من الطلبه معناته هذا العام راح تديك ولا راح تدي بزاف من الطلبه فورسيمون. دونك خاوتي هذا المثال نحيوه كامل من عقولكم ولا خرجوه كامل من ريسانكم باه تكونوا اليز وراح تختاروا دي تري بون يونيفرسيتي اي vous allez faire des très bons choix. La troisième chose خاوتي اللي هي le TCF. Pour poursuivre vos étapes de démarche Campus France, il vous faut un TCF. معناته لازم تفوتوا un TCF. هنا واش العلاقه اللي كاين TCF وكاين؟ كل ما تختار اي جامعه ولا كل ما دير بحث في اي جامعه راح يخرجوا لك لا ليست دي زانفورماسيون اللي عندهم لي بريروكي عندهم. شوف اقرا التي سي اف تاعهم، اقرا واش يدومونديو، اقرا تيماتيك واش يدومونديو. لكن لقيت باغ اكزومبل راهم يدومونديو ان سي 1 وانت عندك ان بي 2 ما تختارش هذيك الجامعه لانهم فورسيمون راح يمدوا لك الرفض على السي 2 هذاك ولا السي 1 هذاك اللي دومونداوه وانت ما عندكش المؤهلات اللي تسمح لك باه تو بورسويفر لا فورماسيون تاعك عندهم. دونك خاوتي ديروا مليح الحذر تاعكم. كل ما تدخلوا دونك نامبورت كيل فورماسيون نامبورت كيل يونيفرسيتي او بيان نامبورت كيل فورماسيون شوفوا لي بريوريكي اللي يدومونديوهم، اقراو لي بريوريكي اللي يدومونديوهم. كابابل يقول لك باغ اكزومبل لازم تبدل لنا ان داف ولا ان داف، كابابل يقول لك باغ اكزومبل ان تي سي اف سي 2 ولا بي 1 ولا بي 2. دونك اقراو لي بريوريكي عندهم. اون فا دير يدومونديو ان بي 2 وانت عندك ان بي 1. دونك هنا خليها دو كوتي. Ne la sélection pas, ne perd pas ta chance avec eux parce que forcément راح يشوفوا برك لو بي 2 هذاك. حوسوا على سبه صغيره برك باه يمدوا لك الرفو. دونك انت ما تخلي لهمش الفرصه ولا لا تمنح لهم الفرصه باه يمدوا لك الرفو تو باتمون برك كيما هكا. دونك واش راح دير؟ اقرا بيان سكي كونسيرن لي بريروكي لو تي سي اف ولا لي بريروكي دو سيت يونيفرسيتي. ابخي تو خاوتي ما تنساوش بلي فرنسا فيها الاف من الجامعات، كاين بزاف من لي زونيفرسيتي. دونك في با دير ما اخترتش هذيك لونيفرسيتي سبيسيالمون ما راحش تحصل على قبول الجامعه. شوف دير دوطخ يونيفرسيتي، شوف واش راهم يدومونديو تماتيك راح تختار ان شاء الله لا بون يونيفرسيتي كي تو كونفيان. لا كاتريام شوز الي تري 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 امبورطونت. لكن انت راك معنا حتى اخر الفيديو واش راح نقول لك بصحتك، خليت لكم هذه المعلومه حتى الاخير. الناس اللي راح تتبع الفيديو حتى الاخير راح تستفاد من هذه المعلومه ومعلومه مهمه جدا جدا. اما الناس اللي ما حباتش تشوف هذا الفيديو حتى الاخير ما عندي ما ندير لكم خاوتي. دونك لا كاتريام شوز كوم جو فوزي دي خاوتي اللي هو le temps quand vous allez candidater ou bien le temps quand vous allez sélectionner les universités. واش حاب يقول في هذا الموضوع؟ تبعوا مليح معايا خوتي. واش حاب يقول في كلمة الوقت؟ المثل يقول time is money but I will say time is life is not money. باسكو علاش؟ الدراهم كابابل يروحوا ويجيو بصح حياتك كان يروح لك نهار في حياتك ما يعاودش يولي. دونك واش حاب يقول؟ باللي الوقت مهم جدا جدا خوتي. تبع مليح معايا خوتي. لكن درت الدوسي تاعك وحطيت الدوسي تاعك ودرت كلشي صوالحك بيان اورغانيزي وقعدتك parmi les premiers, tu vas avoir plus de chances d'être accepté, tu vas avoir forte chance d'être accepté. باسكو علاش؟ هما راح يختاروا لي بروميي دوسي اللي راح يجيوهم راح يتريتيوهم، لكن يعمروا كامل لي بلاص اللي عندهم خلاص راح يغلقوا لا ليست او بيان راح يغلقوا البورتاي كما يقولوا. كما قلت لكم خوتي لكن تبعت كل هذه المراحل ودرت كاع اللي قلت لك في الوقت اللازم وفي الوقت المحدد راح تنمي الحظوظ تاعك بدرجه اولى للحصول على القبول الجامعي. باسكو علاش؟ هما راح يختاروا الدواسه الاولين اللي راح يلحقوا لهم. انا صرات لي انا بيرسونيلمون parfois je candidate au niveau d'une université, je vais aller choisir quelques universités par exemple. يقولوا لي هذه الجامعه خلاص ما عندهاش دي بلاص باسكو لو نومبر دو بلاص est atteint ou bien limité, il y a plus de place. دونك واش حاب يقول خوتي؟ اختاروا الدواسه الاولين بالكل بالخف. دونك واش نقول لكم خوتي؟ كونوا مع الاولين اللي راح يديروا لي ديماج تاعهم. فو با دير راح تخرج من عقلك دو كاتيك تو ستريسي وراح تقول راني روطار هذه وهذه. نو لوان دو سا، كالم توا كيما يقولوا دير صوالحك مع الاولين، ما تبقاش ما تطماطش في الدوسي تاعك. كتكمل باغ اكزومبل لا سيليكسيون دي زونيفرسيتي وكتكمل كاع صوالحك، دير لا ترادكسيون تعمل كونت باستال تاعك وكاع يتيك و تو فا باسي ان انتروتيان، ديبوزي الدوسي تاعك و تو فا افوار اون شانس ديتر اكسبتي ان شاء الله. باسكو راح تكون بارمي لي بروميي وهما دي كي ريسوا لي دوسي راح يتريتيوهم. ما يقولش باغ اكزومبل خلي نهار فلان ولا حتى نجيب دواسه كل ولا حتى نجمع 50 دوسي ولا جو سي با انا، باسكو هما يجيوهم الاف من الدواسه الاف من الدواسه من لاشين من الاسبان لا بولون بورتوغال يجيوهم الاف من الدواسه وتزيد الجزائر.
شوفوا مليح مع خاصه كي يقول لك لاشين، كي يقول لك لاشين تماك تحبس كيما يقولوا. دونك ايماجين توا كان تبقى مع التوالا وكان تبقى مع الاخرين يولي عندك حد قليل باه يقبلوك خوتي. دونك هذه هي النصيحه اللي نديها لكم خوتي، الوقت كونوا مع الاولين اللي راح يديروا لي ديماج تاعهم، ولا كونوا مع الاولين اللي راح يدفعوا الدوسي تاعهم. دونك خوتي هادو هما النصائح ولي كريتير اللي راح تستندوا عليهم وان شاء الله راح تنجحوا ان شاء الله. جميع واحد تبع النصائح تاعي ولا تبع هاد لي كريتير، الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي تحصلوا الكل على القبول وتحصلوا ثاني على الفيزا تاعهم. يا ريت انكم راح تاخذوهم بعين الاعتبار وتتبعوا هذه النصائح، وان شاء الله que de la réussite que vous allez avoir. Vous n'allez pas avoir besoin d'y aller chez un CBA ou bien un démarcheur ou bien une agence de voyage ou bien je sais pas quel compte. بصح لازم تاخذوهم بعين الاعتبار وديروا الدوسي تاعكم صحيح كما يقولوا سيريوزمون ماشي تمسخير. وباذن الله باذن الله مع الاخر vous allez avoir une acceptation باذن الله. ولا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار حطوه في الكومنتير، يا با دو سوسي جو فوي فو ريبوندر لو بلو تو بوسيبل سون اوكان بروبليم. وما بقى لي نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم. Je vous donne rendez-vous prochainement pour une autre vidéo très très importante. Restez branchés sur notre chaîne Walid PH. À la prochaine.